يعني عندك الفلوس في الدار حاطهم مخبعهم، 100 مليون، 200 مليون، 600 مليون، مليار، 10 المليار. تتقول لك هذوك الفلوس حيت لقينا بأنه الرقم يعني الناتج الخام، الناتج الوطني الخام عندنا 1700 مليار ديال الدرهم. النص ديال هذا الناتج الخام اللي هو 800 ألف مليار ديال الدرهم كاينة نقدا كتسارى في السوق، في الديور، في الشركات، في المعامل. فلوس دايرة، المفروض ما خصهاش تكون دايرة بهذا الكم الهائل. إن خدات المبادرة وقالت اللي حط فلوسه في البنكة غادي يخلص 5%، وغادي نطهروا ونبيضوا نقيو داك الفلوس ديالو، حتى واحد ما غيعاود يسألو على داك الفلوس اللي وضع في هذه السنة. قبل 31 دجنبر 2024 ولقاو عندك من بعد ابتداء من 1/1/2025 تبين بان عندك فلوس، لان انت عندك فلوس في الدار. تخيلوا معايا واحد عنده 500 مليون وراق، اش غيدير بها؟ غيمشي يشري بها الساندويتش المعقوده، غيخلص بها مول الطاكسي، غيمشي يخلص بها كراء السيارة، خداها يومين 300 درهم، 300 درهم، 600 درهم. لا، هذيك الفلوس مخبعها باش غيدير شي حاجة، يا اما غيشري دار، يا اما غيشري يخت، يا اما غيشري استوديو، يا اما يشري سيارة، يا اما يستثمر، يشري عقار، ارض، يشري فيرما، غيدير شي حاجة غيديرها غيطلع له في ال système، في النظام المعلوماتي. اش غادي تخلص؟ غتخلص 30 حتى 37% ديال ذاك المبلغ، حيت صافي صبحتي انت لص، صبحتي غشاش، وقبضناك في حاله تلبس. عطيتك فرصة تخلص 5% وغتطهر داك السنة ديالك، داك الفلوس ديالك شري بها اللي بغيتي ديك الساعات، تعفى عليك. لكن لما خلصتيش 5% وعرفناها من بعد، راه غادي تخلص على حسب هذاك المبلغ. يمكن قلت لك نطلقوا من 30%. هاد العملية دارت في 21، وبزاف ديال الناس مشاو حطوا فلوس في البنكه ديالهم، ولكن من بعد ما كانت لا مراقبة لا حتى شي حاجة، حسوا براسهم تشمسوا، قالوا ويلي كان خليت الفلوس خلص 5% غير هكاك. دابا تعاودت العملية، دابا الناس مترددين تيقولوا دابا واش نخلص، واش نحط ولا ما نحطش. ها هما قالوا غادي يديروا وما داروش، وحتى دابا عاوتاني يمكن راه ما غيديروش. انا نقول لكم لا، راه غيديروا، ردوا بالكم. علاش؟ حيت الالتزامات اللي خدات الحكومة على هاد السنوات المقبلة التزامات ثقيلة، عمرنا في حياتنا في التاريخ ديال الحكومات المغربية اقتصاديا عمرنا ما خدينا التزامات بحال هكا. تعميم الحماية الاجتماعية الثمن ديالها غالي، الدعم الاجتماعي المباشر المبلغ ديالو غالي، استعداد ل كرة القدم كأس إفريقيا غالي، كأس العالم غالي، والحكومة التزمات. وراكم عارفين الحكومة من تلتزم، اللي كيهمها كثير هو صاحب الجلالة نصره الله، إذا ما باغينش تحشموا معاه.